عنده هيك سلاحات مطبخ. حد ما نبتدي. خذ. والله سادة محمد، خلوا سادة 70 ورا سيدي. سيدي 70. هي عفارة هلا آخرة الليل. من زمان. والله لازم هلا على فتح الدكان قديش عم بيعوا برا ونص، لازم يحسب لك اياه ب 200. وين؟ لا طلع وعفارة هالعبر. العفارة هلا اللي عندي. والنبي عندي هلا سحارتين، عندي سحارتين. لا ابو حمزة، لا ابو حمزة بتبيع اياها بارخص، لا ابو عيسى ببيع بارخص. لا لا ما تحكي. ليش ما بحكي؟ الجزر عنده له طلعوا 5000 هني اللي بقطع لي العنينه. ليش اخذ له 5 7 كيلو 8 كيلو. شلون؟ لا انت انت هلا شرحتني ب 1000 مو ب 1000؟ 7 كيلو ب 1000. ايه ايه هو اخذ ب 1000 7 كيلو. مين اخذ 7 كيلو ب 1000؟ شد الكيلو؟ كيلو ب 200 ورقة. نعم بيسموه ظالم يا زلمه، مش ليش؟ يخرب بيتك اذا كنا هذاك كنا نعطيه اياه جلب بجوز يرب الجزر، هذا جزر جزر. هذا بفتش على نص ملي. لا هذا اتركه خليه يجيب هذا من دوري. هذا خفف ايدك يا ابو احمد، انت خفف ايدك طرشتك شوي. انت بدي احرقك واخلص. ليش؟ امبارح اخذت قداحه من عنده، قلت له ابو اخذنا قداحه بالسهرة، اخذتها من عنده هو الباقي اللي عند ابني. من عندي؟ من عند ابو عيسى طلعت فاضية. انتوا وين بدكم العالم؟ لا ما بيحب الا خناقه. عليك محروقة من وانتم شغلوا فيها الشمع. مين هذا المقابل يا ابي عمر؟ القط ما بيحب الا خناقه. صوبنا. رمان بقديش؟ 400. يا ويلك من الله. ابو السيارة عبد العالي ب 200. حبيبي معصميش معصميش بيعرف. ايه مين هذا؟ ما بعرف هو الرزق كان بسهولة. فادي جماعة الغاز. هذا اللي هون لزق. قوم افتح، قوم خلص. اجى ابو اويس، اويس هذا قلت له 400 كان يحط كان ابو عيسى بده ياخذ، قلت له عيسى والله ما راح يعني بس هيك الرمانة هيك هيك كيلو رمانة كيلو، روح من هون حتى ما اعرف ما بدي افتح ولا يكون كيلو ب 10000. ليش؟ والله ياخذوا ب3 ونص كيلو رمان. ولا بابي على البرندة. لا 90 ورقة بيع اياها. ب 60 ورقة بدي يبيعوا اياها لك هيك. ايش حتنباع الشقة؟ منيح هيك 50 ورقة. صاير ده كان ليش له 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 براسه شيء يعني؟ ما براسه شيء والله ما بدقق، هي هذا الحق ما بدقق، لا والله. 90 ورقة. هو دخيل ربك هذا كان والله العظيم ما بدقق. 90 ورقة على راسي يا ابو احمد. والله ما بدقق. 90 ورقة. والله اليوم اخذ الكيلو اقسم بالله جد هذول اخذته والله ب 200. لكن انت هدول ما تعطي عليهم هاد. يا لعنة. ام الشبك. نعم والنبي عندي سحار، والله عندي سحارتين هلا كرمتينا، اذا ببيع ب 225 رخيصة. حاجة.